طيب هناخد النهاردة حاجة جديدة يا شباب، وهي حاجة اسمها السيكتور شارت. السيكتور شارت بمعنى أصح أو ببساطة اللي أنا مش بعتمد على التتابع الزمني، عكس اللاين شارت. اللاين شارت اللي احنا أخدناه في الحلقات اللي فاتت كان بيقول لنا إن احنا لازما هنا إن يبقى عندي مخطط زمني وفي تتابع زمني بشوف يقل وبيزيد إمتى. تمام. وده كان لازما بمثله عشان أشوف أقل قيمة وأعلى قيمة، وأشوف المخطط الزمني إمتى للشركة. طيب أنا هنا بقى هناخد مثال هيفهمنا يعني السيكتور شارت ده بيشتغل إزاي. لو أنا دلوقتي عندي مجموعة ساعات ماشي لطالب، لما ذاكر 5 ساعات هو جاب في الامتحان 84%، ولما ذاكر 7 ساعات جاب 92%، أو جاب في الامتحان 92، ولما ذاكر 4 ساعات ونص جاب 82. فأنا عايز أفهم هنا الست ده هعمله إزاي. هو اللاين بس مش هيبقى فيه تتابع زمني، الاتنين مش معتمدين مش سيكونس على بعض، مفيهاش تتابع مع بعض. طيب هاجي برضو همثل لو أنا عندي study hours data، فأنا عندي x و y. الإكس هتبقى فيها الأرقام بتاعة الستادي أورز بتاعة الساعات، والأجزام اللي عندي بتاع درجات الامتحان همثلها كأنها هي الواي. ماشي، عندنا طبعا هشوف أقل قيمة كام، فعشان يعني الرسمة متبقاش كبيرة أوي، فإننا هنلاقي 4 ساعات، فأنا هبدأ من أول 3 4 5 6 7 8 9. وبعد كده هبدأ بقى أشوف أقل قيمة وأعلى قيمة. فهو عامة بدأ هنا إن 60 70 80 90 100 دي درجات الامتحانات اللي معظمها كانت موجودة هنا، لأن كانت أقل درجة عندنا في ال4 ساعات. هنشوف ده دلوقتي برضو 74، بس هنشوف دلوقتي. هبدأ أمثل لو أنا عندي قيمة 5 فهي 84. 5 ماشي، عندي 84 أهي. وهبدأ بعد كده 7، لما أذاكر 7 ساعات جاب 92، لما أذاكر 7 ساعات جاب 92. وهبدأ أمثل القيم دي كلها، فهنلاقي إن أنا مش هقدر أعمل هنا خط للتزامن. تمام، مش هقدر أعمل خط للتزامن، فيعني مش مرتبطين على بعض. بس هقدر أشوف هنا هو كان لما ذاكر كام ساعة. لما ذاكر 7 ساعات جاب قد إيه؟ جاب 7. لما ذاكر 7 ساعات جاب حوالي 92. ولما ذاكر 4 ساعات جاب لما ذاكر 4 ساعات جاب 75. تمام. فتقدر تقيم هنا هو يعني كل ما بيذاكر أكتر، يعني كل ما كان المذاكرة عددها أكتر ماشي هو بيجيب درجات أعلى. ماشي، فهي دي بس الفكرة ببساطة في السيكتور. يعني ببساطة هنا إن أنا مفيش تتابع زمني عشان أقدر أمثله بخط، مينفعش أمثله بإيه؟ بخط، فده كده غلط. ده اللاين شارت هو اللي بيتمثل بخط. أما السيكتور فأنا بقدر إن أنا إيه، أقدر عن طريق النقط اللي بحطها أقدر أقيم الرسمة اللي عندي، وأقدر أعرف منها المعطيات المطلوبة. ماشي يا شباب، يبقى كده لو جه قال لك قارن بين اللاين شارت والسيكتور، فاللاين بيبقى فيه تتابع زمني ماشي. أما أما عندنا السيكتور مبيبقاش فيه تتابع زمني. هستناكم في الفيديو إن شاء الله الجاي لو انتوا فهمتوا الفيديو ده.